واخر اتصال هسه فات لي شوية مع السيد مقتدى الصدر، بارك للاعبين، وايضا اللاعبين طلبوا يشوفوه. طبعا مو احنا، انا قلت له سيد، قلت له بس يسمعون ترى راح يطلبون مقابله، قال لي ما يخالف، وهسه رحب بيهم باي راح يتم التنسيق بذهاب الوفد الى النجف. هسه دا نسق ويا الاخ احمد المطيري ان شاء الله، لان احنا تعرف عندنا التزام احتفالية سياسيين والقوى المسؤولين وكل الشخصيات المهمة بالبلد دا تطلب اللقاء. بس تعرف الامانة اللاعبين فرحوا من سمعوا السيد مقتدى من بارك لهم هسه، وهم طلبوا، قالوا سيد نريد نشوفك، يعني حرجوا على الجو انه نريد نشوفك، لان قالوا له شوفتك يعني هم من التكريم، يحبونه يعني. تقريبا وقت الزيارة راح تكون اي وقت؟ والله ما اعرف، هسه راح احدد مع اعتقد مدير المكتب احمد المطيري، راح ننسق وياه هسه شلون ناخذ، لان تعرف احنا عندنا ترتيبات.